الحمد لله المتفرد بالعزة والكبرياء، له الحمد والشكر على وافر النعم وجزيل العطاء، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له يدبر الأمر كيف يشاء، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله إمام المتقين وسيد الحنفاء، صلى الله عليه وعلى آله الشرفاء وصحابته الأتقياء، وسلم تسليمًا كثيرًا ما دامت الأرض والسماء. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر جل عن الأشباه والأنداد، وتنزه عن الصاحبة والأولاد، ونفذ حكمه في جميع العباد. الله أكبر، الله أكبر، سبح بحمده الأولون والآخرون، وأطت لعظمته السماوات والأراضون. الله أكبر وكبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. معاشر المؤمنين، مبدأ قرره الحكيم العليم، وأساس ثابت عند كل صاحب معتقد سليم. ما لاح هلال الحج إلا أشرقت معالمه، وما حانت أنساك الحج إلا تأكد في كل مشعر ومنسك تقريره. إنه التسليم لله رب العالمين، أساس الملة وركن الدين، هو حق الله عز وجل على عباده، وهو حق رسوله صلى الله عليه وسلم على أتباعه، وهو من لوازم الإيمان. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم، ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. لا تثبت قدم الإسلام إلا على ظهر التسليم والاستسلام. فربنا عز وجل هو الذي خلقنا، وهو الذي شرع لنا شرائع وأمرنا بلزومها، ونهانا عن مناه وأمرنا باجتنابها. فمن عدم التوفيق أن يتردد المسلم في تنفيذ أوامر الله لعدم إدراكه الحكمة منها. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. المؤمن يا عباد الله إذا سمع أوامر الله استجاب لها. إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا، وأولئك هم المفلحون. أما المنافق الذي في قلبه شك وريب، فيتردد وينظر في أوامر الله هل تتفق مع مصالحه ورغباته أم لا. وإذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم إذا فريق منهم معرضون، وإن يكن لهم الحق يأتوا إليه مذعنين، أفي قلوبهم مرض أم ارتابوا أم يخافون أن يحيف الله عليهم ورسوله، بل أولئك هم الظالمون. معاشر المسلمين، إن أخطر معركة عقدية نواجهها اليوم أن يهون في قلوب الناس مبدأ التسليم للكتاب والسنة، لتصبح نصوص الكتاب والسنة مجرد قطع أثرية تستعذبها القرائح وتستملحها الأذواق، دون أن يكون لها حق من التعظيم والامتثال. فكم هو مؤلم ومشاهد أن تطرق أسماعنا كثير من النصوص الصريحة، ثم ترى التساهل فيها وترك التسليم لها، ليلقيها بعضهم خلف ظهره ثم يمشي هو خلف هواه. فإن لم يستجيبوا لك
فإن لم يستجيبوا لك فاعلم أنما يتبعون أهواءهم. فما اجترحت السيئات إلا اتباعا للهوى، وما تركت الواجبات إلا خضوعا للهوى. أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة، فمن يهديه من بعد الله؟ أفلا تذكرون. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. عباد الله، التسليم الحق للنصوص أن يتلقى العبد أوامر الشرع ونصوصه بالحفاوة فلا يستهين بها، وبالامتثال فلا يعرض عنها، وبالحب فلا يكره شيئا مما جاء فيها. إذا امتلأ قلب العبد استجابة وتسليما نطقت جوارحه امتثالا وتصديقا، فلا تسل بعدها عن انشراح صدره وقناعته بالأحكام ورضاه بالقضاء، ليكون حاله مع كل نص شرعي. وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله، الحمد لله ذي الفضل والإنعام، والصلاة والسلام على خير الأنام نبينا محمد وعلى آله وصحبه الكرام ومن تبعهم إلى يوم الدين. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. عباد الله، وللمرأة دورها في التسليم والاستجابة للشرع، فربها الذي خلقها خلق لها دورها في الحياة، وأنزل نصوصا بتوجيه خاص للمرأة في حقوقها وواجباتها وإرثها وحجابها ووجوب المحرم والولاية. حدثتنا أم سلمة رضي الله عنها فقالت: لما نزلت يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين، خرج نساء الأنصار كأن على رؤوسهن الغربان من الأكسية. أيتها المرأة المسلمة، إن دين الإسلام بكماله وبما فيه من العدل والرحمة لم يتغير، فأحكام النساء هي أحكامه منذ أنزله الله عز وجل على محمد صلى الله عليه وسلم، لم ينقص منها شيء ولم يزد فيها شيء. وإن حاول بعض المفتونين تحريفها وتبديلها وإنقاصها، إن المرأة المحبة لربها ودينها الموقنة بكمال إسلامها تتمسك بالدين كله، تأخذه بعزم وقوة، لا يحرفها عن شيء من دينها كلام أهل الأهواء والشبهات، ولا يصرفها عنه تساهل كثير من النساء بشيء من أحكامه، لأن مطلوبها هو رضا الله عز وجل والدار الآخرة. فثقي يا أمة الله، ثقي أن شرفك وعزك هو بالتمسك بنصوص الشرع، فافخري بها وفاخري به، ولن يضيع الله أجر من أحسن عملا. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. عباد الله، في الأضحية يكون التسليم، فالمسلم يضحي امتثالا واقتداء، ويفعل ذلك طواعية واختيارا، ومسلما وراجيا حصول الأجر والتقوى. قال الله عز وجل: لن ينال الله لحومها ولا دماؤها
ولكن يناله التقوى منكم، فضحوا تقبل الله ضحاياكم، وكلوا منها وتصدقوا وتهادوا، واذكروا الله عز وجل في أيام معلومات على ما رزقكم من بهيمة الأنعام، وافرحوا بعيدكم، وكلوا واشربوا ولا تسرفوا، وتوبوا إلى ربكم وأنيبوا إليه، واعتصموا بحبله جميعا ولا تفرقوا. كونوا عباد الله إخوانا، كونوا عباد الله إخوانا كما أمركم الله، تواصلوا وتسامحوا، تعاونوا على البر والتقوى. أعاد الله عز وجل العيد علينا وعليكم وعلى المسلمين باليمن والإيمان والسلامة والإسلام، وتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك الموحدين. اللهم انصر المستضعفين المسلمين في كل مكان. اللهم اجعل لهم من كل هم فرجا، ومن كل ضيق مخرجا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أصلح أحوال المسلمين، وألف بين قلوبهم، واجمع كلمتهم على الحق والهدى يا ذا الجلال والإكرام. اللهم من أراد الإسلام والمسلمين بسوء فأشغله في نفسه، واجعل كيده في نحره، واجعل دائرة السوء عليه يا قوي يا جبار. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها، دقها وجلها، أولها وآخرها، علانيتها وسرها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة، وفي الآخرة حسنة، وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله المتفرد بالعزة والكبرياء، له الحمد والشكر على وافر النعم وجزيل العطاء، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، يدبر الأمر كيف يشاء، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، إمام المتقين وسيد الحنفاء، صلى الله عليه وعلى آله الشرفاء وصحابته الأتقياء، وسلم تسليما كثيرا ما دامت الأرض والسماء. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر جل عن الأشباه والأنداد، وتنزه عن الصاحبة والأولاد، ونفذ حكمه في جميع العباد. الله أكبر، الله أكبر، سبح بحمده الأولون والآخرون، وأطت لعظمته السماوات والأراضون. الله أكبر وكبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. معاشر المؤمنين، مبدأ قرره الحكيم العليم، مبدأ قرره الحكيم العليم، وأساس ثابت عند كل صاحب معتقد سليم. ما لاح هلال الحج إلا أشرقت معالمه، وما حانت أنساك الحج إلا تأكد في كل مشعر ومنسك تقريره. إنه التسليم لله رب العالمين، إنه التسليم لله رب العالمين، أساس الملة وركن الدين. هو حق الله عز وجل على عباده، وهو حق رسوله صلى الله عليه وسلم على أتباعه، وهو من لوازم الإيمان. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم، ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. لا تثبت قدم الإسلام، لا تثبت قدم الإسلام إلا على ظهر التسليم والاستسلام. فربنا عز وجل هو الذي خلقنا، وهو الذي شرع لنا شرائع وأمرنا بلزومها، ونهانا عن مناه وأمرنا باجتنابها.
فمن عدم التوفيق أن يتردد المسلم في تنفيذ أوامر الله لعدم إدراكه الحكمة منها. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. المؤمن يا عباد الله إذا سمع أوامر الله استجاب لها. إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون. أما المنافق الذي في قلبه شك وريب فيتردد وينظر في أوامر الله هل تتفق مع مصالحه ورغباته أم لا، وإذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم إذا فريق منهم معرضون، وإن يكن لهم الحق يأتوا إليه مذعنين أفي قلوبهم مرض أم ارتابوا أم يخافون أن يحيف الله عليهم ورسوله بل أولئك هم الظالمون. معاشر المسلمين، إن أخطر معركة عقدية نواجهها اليوم أن يهون في قلوب الناس مبدأ التسليم للكتاب والسنة لتصبح نصوص الكتاب والسنة مجرد قطع أثرية تستعذبها القرائح وتستملحها الأذواق دون أن يكون لها حق من التعظيم والامتثال. فكم هو مؤلم ومشاهد